بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الكرام في كل مكان. بعد مجموعة من الأسئلة التي وردت في جروب رابطة المعلمين المصريين في الخارج، وبصفتي أدمن في هذا الجروب واجهت بعض الأسئلة الكثيرة حول مهام المشرف الأكاديمي. طبعا لخصت هذه الأسئلة في عدة نقاط. أولها الأوراق المطلوبة لتكون مؤهل لمهام المشرف الأكاديمي. ثانيا مهام المشرف الأكاديمي إيه بالضبط. ثلاثة مدى صلاحية المهام وتنفيذها. يعني اجتهدت في هذه النقاط بحيث ان احنا نحصل في النهاية على معلومة أكيدة نقدر من خلالها نستفيد إن شاء الله على وجه العموم. أول حاجة الأوراق المطلوبة لازم عشان تكون أنت مؤهل لمهنة المشرف الأكاديمي. بس أحب أنوه بعض الأمور. الأول إن كان في بداية الأمر مهنة المشرف الأكاديمي اللي كان لا يحصل عليها إلا بعض يعني بعض الناس اللي معهم شهادات بالأخص ماجستير ودكتوراه في الآونة السابقة. يعني أما الآونة الأخيرة وخصوصا بعد ما تعودت المهنة بتاعت الوكيل، لجأوا إن هم يكون المتخصص اللي كان وكيل يقوم بمهام المشرف الأكاديمي، أو بالمعنى الأحرى خلاص يعني يقلب إلى مشرف أكاديمي بدلا من كلمة وكيل. طيب الأوراق المطلوبة لازم يكون معاك بعض الشهادات، أقلها دراسات عليا وتمهيدي ماجستير في التخصص التربوي أيا كان هو إيه بالظبط. ده أقل يعني، بالإضافة طبعا إلى شهادة البكالوريوس والحاجات دي، ولو في دورات تدعم موقفك ده يبقى جيد جدا. طيب رقم 2 المهام. قبل ما أروح للمهام ممكن نقول كيف تحصل على تحصل على يعني فرصة انك تكون او مؤهل ان تكون مشرف اكاديمي. طبعا ده بيكون بتوجيه من المدرسة بتاعتك. يعني لازم المدرسة مبدئيا هي اللي تكون مقتنعة بيك، تمام، و يعني بترسل خطاب لوزارة التعليم او التعليم الاجنبي بالاخص، وتقول والله احنا محتاجين هذا الشخص انه يكون مشرف اكاديمي لدينا، لانه يحمل الكاريزما والصفات الخاصه التي تؤهله انه يكون في هذا المنصب. تمام. وبناء عليه بيتم التواصل مع حضرتك بمندوب من الوزاره او عضو من الاعضاء اللي ممكن تختبرك بعد كده، وهنتكلم ان شاء الله على الاختبار والكلام ده كله فيما بعد. وبناء عليه بيقول لك والله هات الاوراق والمصوغات الفلانيه وجهزها عشان ان شاء الله في موعد معين محدد انت حضرتك بتروحه عشان يستقبلوك فيه، ويكون في لجنه بتختبرك وبتكلمك في كل الامور الخاصه بهذه الوظيفه. ومن ضمن الاوراق المطلوبه كمان انك بتروح تعمل كشف طبي خاص بالوظيفه، ويكتب فيه مهنه المشرف الاكاديمي فوق، لان طبعا كل مهنه بيكون لها ثمن كده فلوس، وايضا بيكون لها يعني بتكتب المرحله مثلا الابتدائيه، المرحله المتوسطه، المرحله الثانويه، على حسب كل مرحله برضو انت هتكون مشرف اكاديمي فيها، فبناء عليه يعني بيدفعوك مبلغ معين يعني. بعدين بتاخد الكشف ده والوثيقه دي من ضمن الاوراق المطلوبه اللي طلبها منك الاخ اللي هو مندوب من الوزاره. طيب المهام بقى، طبعا المقابله نفسها هنعملها ان شاء الله برضو في فيديو خاص، ازاي بيسالك وازاي بيحاورك وازاي بيطلع برضو على اوراقك والشهادات اللي عندك والاوراق المطلوبه اللي هو طلبها منك. طيب بالنسبه للمهام،
المشرف الاكاديمي هي نفس مهام الوكيل بالضبط، بس بتكون اكثر يعني تخصصا او اكثر عمقا يعني. يعني اذا كنت بتقيم المعلمين اللي موجودين عندك بطريقه معينه، ده بتكون لها طريقه يعني مختلفه وبناء على المدرسه. يعني انترناشونال البريتش غير الامريكان كده يعني، غير الاهلي، غير المدارس الاهليه العاديه. فعلى حسب نوع المدارس بيتم تنفيذ مهامك اللي هي مثل مهام الوكيل، ولكن اكثر تخصصا من حيث تقييمات المعلمين، من حيث النماذج والاوراق الخاصه بالزيارات الصفيه وبالاختبارات والكنترول والاشياء دي كلها. طبعا انا بتكلم باختصار يعني عشان بس ابسط الامور، وفيما بعد ممكن نتكلم بالتفصيل لو في اسئله اخرى ان شاء الله. طيب اخر شيء اللي اتكلم فيه النهارده الصلاحيات. لازم يكون انت عند بدايه التعاقد تمام تاكد على هذه المهام مظبوط. يعني بمعنى لا يمكن ان يتدخل معك في قراراتك او صلاحياتك الخاصه احد الا بمشوره. وانا انصح ان تكون يعني القرار غير منفرد، يعني يكون مثلا كل اسبوع نعمل اجتماع مدير تنفيذي، مدير اكاديمي، مشرف عام، جميع الناس الوكلاء الموجودين، المتخصصين المشرفين، وبناء عليه يتم الاقتراح اللي هو يعني عايزينه انه يحصل، يكون بمشورة الجميع ولا ينفرد اي يعني صاحب منصب بقراره، حتى لو منصب كبير يعني، بحيث تكون في نتائج تعليم جيدة، ومن هنا تنجح عملية التعليم والتقييم حتى لجميع افراد المؤسسه. طبعا باختصار كلمت النهارده، لكن ان شاء الله نتكلم بالتفصيل على كل نقطه على حده، ونتكلم برضه على حاجات مهمه جدا، الكاريزما اللي تؤهلك انك تكون فعلا مشرف اكاديمي وتقدر تنفذ المهام الموكله لك. وهنتكلم بطريقه عمليه، يعني ممكن نتكلم نوريكم نماذج واشياء على ارض الواقع كانت بتحصل ازاي، ونقول الايجابيات ونقول السلبيات ان شاء الله في لقاء اخر. واتمنى من الجروب كل التوفيق، وهو جروب مثمر، وكل الناس اللي فيه ما شاء الله عليهم. يعني عايزين نكون دايما حتى اللي بيعلقوا يعني يكونوا على أتمة الاستعداد بتعليق نافع ومفيد، وحتى لو نقدت تنقد بعض المدارس بطريقة ما يكونش فيها إهانة ولا يكون فيها يعني تقليل من الطرف الآخر، لأن في النهاية احنا عايزين نشوف بنعرض الإيجابيات والسلبيات، والباقي بيكون على رب العالمين. شرفت بيكم وتحياتي، ونراكم على خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.